بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بنكمل موضوعنا عن الثاي. النهارده بنتكلم على السبيسيز اللي موجودة في الثاي وفي اللور. الثاي فيه 3 سبيسيز موجودين متقسمين كالآتي: في الأبر 1/3 of the thigh في تراينجل اسمه femoral triangle. في الميدل ثيرد بيبقى فيه كانال اسمها Adductor canal. في اللور ثيرد بيبقى فيه fossa اسمها Popliteal fossa. أول حاجة احنا بنحاول نتكلم عليها تراينجل، بطلق عليه كلمة الفيمورال تراينجل. لو جيت أبص على الفيمورال تراينجل، دي العضلة اللي اسمها السارتوريوس ماسل. يبقى دي رقم 1، دي ماسل اسمها السارتوريوس. دي 1. ولو جيت على الميديال كومبارتمنت هنلاقي عندنا عضلة موجودة بطلق عليها كلمة الأدكتور لونجس. هي العضلة دي، هي الأدكتور لونجس، هي دي. وعندنا في ليجامنت موجود هنا اسمه انجوينال ليجامنت اللي هو ده. لو احنا جينا حطينا التراينجل، نلاقي التراينجل موجود بين الثلاث حاجات دول، بين الادكتور لونجس وبين السارتوريوس وبين الانجوينال ليجامنت. التراينجل ده بطلق عليه كلمة انجوينال ليجامنت، انجوينال ليجامنت. ادي انجوينال ليجامنت من ناحية، الادكتور لونجس من ناحية، السارتوريوس من ناحية، والتراينجل ده بطلق عليه كلمة فيمورال تراينجل. يبقى ده التراينجل اهو اسمه فيمورال تراينجل اللي احنا بنظلله ده. يبقى أول كلمة بنعرف فيها boundaries. apex base medial lateral. البيس معمول بالانجوينال ليجامنت، والايبكس اللي هو تحت ده ميتنج اوف ميديال لاترال بورتال. الايبكس هو الميتنج بتاع الميديال واللاترال بورتال، الميتنج بتاع الميديال واللاترال. بص، ميديالي الميديال بوردر بتاع الادكتور لونجس، لاترالي الميديال بوردر بتاع السارتوريوس. يبقى ميديالي الادكتور لونجس، ولاترالي تبقى السارتوريوس. يبقى ميديالي الميديال بوردر بتاع الادكتور لونجس، لاترالي اللاترال بوردر بتاع السارتوريوس. يبقى دي الباوندريز بتاعت التراينجل. تاني معلومة بنعرفها في التراينجل الفلور. لو جيت ابص على الفلور بتاع التراينجل الاقي عندنا 3 ماسلز او 4 ماسلز. الادكتور لونجس عملت باوندري وعملت فلور. تاني عضلة هنا موجودة عندي بطلق عليها كلمة البكتينيس. وتالت عضلة موجودة عندي الياكس والسوس ميجو مع بعضهم اسمهم اليوسوفس، جايين يمسكوا في الريسبتروكانتر. يبقى العضلة اللي موجودة عندي هنا الياكس والسوس ميجو مع بعضهم اسمهم اليوسوفس، جايين يمسكوا في الريسبتروكانتر بتاع الفيمر. يبقى الفلور بتاعي مثله 3 عضلات: الادكتور لونجس، اللي هي دي بكتينياس، اللي هي دي اليوسوس، اللي هو الياكس والسوس مشوا مع بعضهم. بعض الكتب في الاناتومي تقارن كلمة اليوسوس اللي هي دي.
يبقى دي اللي هو ايه الفلور بتاع التراينجل. يبقى احنا خلصنا اللي هو الباوندريز والفلور بتاع التراينجل. فكنت جاي ببص على الروف بتاعي. الروف هلاقي عبارة عن سكين، سوبرفيشال فاشيا، ودي فاشيا. يبقى عندنا هنا سكين وسوبرفيشال فاشيا ودي فاشيا. سكين وسوبرفيشال فاشيا ودي فاشيا. هنا دي رسمة عشان تورينا الروف بتاع التراينجل. هلاقي في الروف بتاع التراينجل سكين سوبرفيشال فاشيا ودي فاشيا. سوبرفيشال فاشيا بلاقي فيها ايه؟ نمرة واحد بلاقي الابر بارت بتاع الزيس فين. الفين ده بطلق عليه كلمة صافينس فين، جريد صافينس فين. هنا يبقى رقم واحد بلاقي في عندي فين بطلق عليه كلمة جريد صافينس فين. اتنين الاقي عندي لينف نودز. اللينف نودز موجودة اسمها سوبرفيشال انجوينال لينف نود، عاملة زي حرف التي كده. يبقى رقم اتنين الاقي في عندي لينف نودز اسمها سوبرفيشال انجوينال لينف نودز. تلاتة الاقي في عندي 3 فيسلز موجودين، ارتري وفين، ارتري وفين، ارتري وفين. سوبرفيشال epigastric رايحة للابيجاستريك ريجن. superficial circumflex iliac رايحة ناحية الانتيريور superior iliac spine. superficial external epidendal رايحة للجنتال سيستم. موجود عندي هنا. يبقى رقم واحد عندي فين اسمه جريد صافينس فين. اتنين عندي lymph nodes. الليمف نود دي اسمها السوبرفيشال انجوينال ليمف نود. سوبرفيشال انجوينال ليمف نود. تلاتة عندي 3 فيسلز موجودين. ده سوبرفيشال اكسترنال بيودندال يعني جينيتال. ده superficial epigastric. ده superficial circumflex iliac. دول كلهم بيمثلوا الروف بتاع الفيمورال تراك. وموجودين في سوبرفيشال فاشيا. الديب فاشيا يبقى انا عندي اول حاجه سكين، اتنين سوبرفيشال فاشيا اللي فيها كل الحاجات اللي احنا قاعدين نقولها دي. تلاتة الديب فاشيا ليها اسم مخصوص في الثاي اسمها فاشيا لاتا. لاتا يعني واسعة عريضة. والفاشيا لاتا ده هلاقي فيها اوبننج اسمها السافينس اوبننج. يبقى عندنا هنا يبقى بقى موجود عندي هنا في الحتة دي الديب فاشيا فيها سافينس اوبننج. الحاجات دي كلها تمثل الروت بتاع الفيمورال تراينجل. في التراينجل يبقى عندي باوندريز، روف، فلور، كونتنتس، محتويات. يا ترى ايه الموجود عندي بقى في المحتويات؟ هحاول نرسمهم مرة تانية كده بسرعة عشان نحطها زي ما اتفقنا. دي السارتوريوس، وادي الادكتور لونجس اهي.
وادي البستنيس اهي، وادي الإليوسوس زي ما اتفقنا. ألاقي عندي الكونتنت رقم 1، ألاقي في عندي لينف نود اسمها ديب انجوينال لينف نود. 2 عندي فيسلز ارتري وفين. يبقى عندي فيسلز ارتري وفين، فيمورال ارتري وفيمورال فين، فيمورال فيسلز. ادي الارتري اهو هنرسمه، ده اسمه فيمورال ارتري. تلاقي في فين موجود ليه ميديال وكل شويه بحاول استخبى ورا الارتري. ادي الفيمورال ارتري ورا الفين ده اهو، شايفين؟ ده اسمه فيمورال فين. فيمورال ارتري والبرانشز بتاعته، فيمورال فين والتريبيوترز بتاعته. يبقى عندي رقم 1 لينف نود اسمها ديب انجوينال لينف نود. رقم 2 عندي فيمورال ارتري and its branches. أهم برانش موجود عندي هنا بروفاندا فيمورس، نبقى ناخده بعدين بقى. وديب اكسترنال بيدنت اهو ماشي كده اهو. ادي ديب اكسترنال بيدنت، وده الارتر ده اسمه بروفاندا فيمورس. دول أهم برانشز من الارتر معهم الفينس. 3 عندي 3 نيرفز موجودين. نيرف كده صنطوط اسمه فيمورال برانش اوف جينتو فيمورال، وفي نيرف محترم هنا اسمه فيمورال نيرف، ولو انه بيتقسم بسرعة أوي البرانشات. والنيرف التالت اسمه lateral cutaneous nerve of thigh. يبقى أنا عندي هنا النيرفات اللي موجودة عندي 3 نيرفات موجودة. لو أنا حطيت بقى بقية العضلات بتاعتي عشان نكمل الصورة. ودي العضلة اللي اسمها ايه؟ Adductor longus. والعضلة الثانية اللي اسمها البكتينيس. يبقى دي تاني عضلة. والعضلة التالتة اللي اسمها الإليوسوس. يبقى دي الكونتنس بتاعت التراينجل بتاعي. يبقى الكونتنت بتاعتنا 1 2 3. كونتنت 1 يبقى عندنا deep inguinal lymph nodes. into vessels femoral vessels artery ومعهم البرانشات بتاعتهم. ده اسمه deep external duodental، وده اسمه profunda femoris. عندي 3 nerves: femoral nerve وفيمورال
branch of genitofemoral. Lateral cutaneous nerve of thigh. يبقى دي الكونتنتس اللي موجودة عندي، زائد بقى سبيشال كونتنت. ايه يعني كلمة سبيشال كونتنت ده؟ شيس اسمه فيمورال شيس. يبقى عايزين هنا ندخل في توبيك اسمه فيمورال شيس. ايه الفيمورال شيس ده؟ نشوف الفيمورال شيس هو شيس بيعمل كفرنج للأبر 3 سنتيمتر أو 4 سنتيمتر إذا فيمورال triangle. هنا تعالوا نرسم الموضوع بقى أقل شوية. دي سكرس دي Adductor. دي انجوينال ليجامنت. هو ده كده احنا كده رسمنا الفيمورال ترانكل. ادي انجوينال ليجامنت. الاقي الشيس اللي بيعمل كفرنج للأبر 3 سنتيمتر أو 4 سنتيمتر، يبقى بيعمل كفرنج لأول 3 سنتي أو أول 4 سنتي من الفيمورال فيسل. بطلق عليه كلمة ايه؟ فيمورال شيث. يبقى الفيمورال شيث ده يبقى الشيث اللي بيحوط أول 3 سنتي أو أول 4 سنتي من الكونتنت بتاعتي. وده الفيمورال شيث. الفيمورال شيث ده يبقى الشيث اللي بيعمل كفرنج ل upper 3 سنتيمتر أو 4 سنتيمتر of the femoral vessels inside the femoral triangle. معمول ايه بايه الفيمورال شيث؟ لو جينا على سايد فيو بسرعة كده وجايين نبص، ده أبدومين وادي لور. هنلاقي عندي هنا في فاشة اسمها فاشة ترانسفيرزاليس من قدام تكمل في الانتير ازمة بتاع الشيس، وفاشة اسمها فاشة إلياكا من ورا تكمل في البوستيريور وول بتاع الشيس. يبقى عندي فاشة إلياكا كملت يعني، وادي الفاشية ترانسفيرزاليس كملت. الاتنين دول عملوا لي الفيمورال شيث. يبقى هو من قدام معمول بالفاشيا ترانسفيرزاليس، من ورا معمول بالفاشيا إلياكا. بيتقسم ب2 سيبتا into 3 compartment. يبقى هو متقسم into 3 compartment. اللاترال كومبارتمنت بيحتوي على الفيمورال ارتري. ده الفيمورال ارتري، ده اللاترال كومبارتمنت. والانترميديت كومبارتمنت بيحتوي على الفين اللي اسمه الفيمورال فين. هو ده. والميديال كومبارتمنت يبقى اللاترال كومبارتمنت بيحتوي على الارتري وبيحتوي على حته نيرف صغير اسمه فيمورال برانش اوف جينيتوفيمورال. الانترميديت كومبارتمنت يحتوي على الفيمورال فين. الموست ميديال كومبارتمنت اطلق عليها كلمه انجوينال كانال. يبقى احنا عندنا هنا يبقى الفيمورال شيث اتقسم into 3 compartment. يبقى الفيمورال شيث متقسم ل3 compartment. اللاترال كومبارتمنت ده بيحتوي على الفيمورال ارتري زائد النيرف اللي اسمه الفيمورال برانش اوف جينيتوفيمورال.
والانترميديت كومبارتمنت بيحتوي على الفين اسمه فيمورال فين. الميديت كومبارتمنت ده ديد سبيس فوتش، ديد سبيس فور دايلاتيشن اوف فين، بيحتوي على شوية ليمف فيسلز، واحدة ليمف نود ولوس اريولار تيشو اسمها فيمورال كانال. الفيمورال كانال دي ليها اوبننج ناحية الابدومين، الاوبننج دي نقطة ضعف أكيدة طبعا موجودة، دي اسمها فيمورال رينج. يبقى فتحة الكنال ناحية الابدومين اسمها فيمورال رينج، دي نقطة ضعف. يبقى الانتستين تدخل عن طريق الفيمورال رينج، تمشي في الفيمورال كانال، تعدي عن طريق السفنس اوبننج اسمها فيمورال هيرنيا. الفيمورال رينج ده مهم جدا نعرف الباوندريز بتاعتها، علشان لو عايز اقفل الهيرنيا ارجع الانتستين واقفلها. الفيمورال رينج دي تحدها من قدام الانجوينال ليجامنت، ناحية ميديالي جزء من الانجوينال ليجامنت اسمه لاكينار ليجامنت، يبقى اسمه لاكي. ومن ورا حتة كده ليجامنت اسمه بيكتينيال ليجامنت. ولاترالي الاقي فيه فين اسمه فيمورال فين. يبقى ما هي الباوندر بتاع الفيمورال رينج؟ من قدام انجوينال ليجامنت اللي هو ده، وميديالي لاكينار ليجامنت اللي هو ده، ومن ورا بيكتينيال ليجامنت اللي هو ده، ولاترالي الفيمورال فين. يبقى دي الباوندر بتاع الفيمورال رينج. على كده يبقى ما هي الباسج بتاعت الهرنيا؟ ادي الانجوينال ليجامنت اهو، ادي الفيمورال تراينجل اهو ده زي ما اتفقنا، ادي الفيمورال شيث والميديال كومبارتمنت بتاعته اللي اسمها فيمورال رينج. الانتستين تدخل كده، تدخل عن طريق الرينج ادي واحد، تمشي بعد كده في الفيمورال كانال اتنين، بعدين تروح تطلع عن طريق الاوبننج اللي احنا لسه قايلين عليها اللي اسمه سافينس اوبننج. يبقى دي الباسج بتاعت الهرنيا. يبقى الهرنيا بتاخد الباسج بتاعها فيمورال رينج، فيمورال كانال، وسافينس اوبننج. يبقى دي بطلق عليه كلمة فيمورال هرنيا. يبقى الامبورتنس بتاعت الفيمورال تراينجل الحدوث الهرنيا اللي بطلق عليه كلمة الفيمورال هرنيا. طبعا دي امبورتنس تانية منها البالس بتاع الفيمورال ارت، وممكن عشان الكاسترايزيشن القسطرة اللي بتاعت القلب، يعني دي أكثر من امبورتنس. عندنا بعد كده في سبيس موجود بطلق عليه كلمة الادكتور كانال. ايه الادكتور كانال؟ من الايبكس بتاع الفيمورال ترينجل اهو بلاقي فيه عندي باسج موجود اهو، والباسج ده يطلع من الايبكس بتاع الفيمورال ترينجل لغايه الادكتور هايتس، opening of adductor magnus اسمها adductor hiatus. الباسج ده بنطلق عليه كلمة adductor canal، اسمها adductor canal. اسمها التانية subsartorial canal، اسمها التالت hunter canal. اسمها adductor canal. subsartorial يعني تحت السارتوريوس، hunter canal يعني صياد يعني. يبقى دي اسمها adductor canal، بدايتها من الايبكس بتاع الفيمورال ترينجل ونهايتها عند الاوبننج اوف adductor magnus اسمها adductor hiatus. الادكتور كانال ده ليها anterior wall او roof. الانتيريور وول ده هو السارتوريس، هي تحت السارتوريس، وفي فايبر الشيس كده upon which السارتوريس line هو السارتوريس. وعندنا هنا في عضلة تانية، بس العضلة دي موجودة شوية lateral. حتى هنا يروح قايل لك هنا الباوندريز انتروميديال انترولاترال. انتروميديال يحطوا السارتوريوس، انترولاترال يبقوا حاطين الباستس ميدياليس.
يبقى هي كفرد بعضلتين، السارتوريوس من ناحية والفاسس ميدياليس من ناحية تانية. اللي وراها بقى الفلور 2 ادكتور، الفلور 2 ادكتور، لونجس وماجنس. يبقى عندنا هنا الادكتور كانال الباوندريز بتاعتها سارتوريوس upon which تلاقي اوديكريا، تلاقي الشيس كده upon which تلاقي سارتوريوس لاين وفاسس ميدياليس، وتلاقي وراها الادكتور لونجس والادكتور ماجنس. الادكتور كانال اللي هي دي هنا اهو، الادكتور كانال هي موجودة هنا في المنطقة دي هنا اهي زي ما اتفقنا كده في الحتة دي. ايه اللي بيعدي فيها؟ بيعدي فيها برضك نفس الارتري والفين، الكونتنت بتاعت الارتري والفين. ادي الفيمورال ارتري اهو، يبقى ده نمرة 1. وادي الفين اللي اسمه الفيمورال في، يبقى الفيمورال ارتري والفيمورال فين. وعندي برانشين من الفيمورال نيرف، البرانشين من الفيمورال نيرف اللي موجودين في الكنال هنا، نيرف للفاسس ميدياليس ونيرف التاني اسمه سافينس نيرف. يبقى عندي هنا الكونتنس بتاعتي بتاعت الادكتور كانال يبقى 4 حاجات. يبقى هنا دي ادي الادكتور كانال اهي، الادكتور كانال كونتنس 4 حاجات. ايه هما؟ فيمورال ارتري فين، نيرفين بقى، نيرف تو فاستس ميدياليس وسافينس نيرف. عشان كده لما بيحصل هايبرتروفي الادكتور ماجنس بتعمل كومبريشن للفيسلز والنيرف. يبقى بتيجي العيان يجيلي بمشكلتين، مشكلة ريليتد للفيسلز ومشكلة تانية ريليتد للنيرف. يبقى ده الكونتنس بتاعت الادكتور كانال. ده تاني سبيس موجود عندنا. يبقى أول سبيس كان عندنا الفيمورال تراينجل، وتاني سبيس اللي هي الادكتور كانال. تالت سبيس موجود عندي في الباك اوف ذا ثاي بقى، واحد كان في الفرونت اللي هو الفيمورال تراينجل، واحد في الميديال كومبارتمنت اللي هي الادكتور كانال. تالت سبيس والأخير اللي موجود عندنا بطلق عليه كلمة بوبليتيال فوسا. عندنا تالت سبيس موجود اسمها ايه؟ بوبليتيال فوسا. ايه البوبليتيال فوسا دي بقى؟ دي سبيس موجودة في الباك اوف ذا ثاي والباك اوف ذا ني والباك اوف ذا ليج. دي رسمة للخلف. هلاقي عندنا العضلات اسمهم الهامسترينج او العضلة، والناحية اللاترال دي اسمها بايسبس فيمورس. العضلة دي وتاني عضلة موجودة عندي اسمها السيمي تندينوزس. مش عارف العضلة التالتة دي بطلق عليها كلمة سيمي ممبرينوزس. هي دي. من عندي هنا دول العضلات اللي اسمهم ايه؟ الهامسترينج. يبقى الباوندرز بتاعتي بتاعت البوبليتيال فوسا above and laterally تبقى عندي البايسبس فيمورس. دي باوندرز اهي. above and medially يبقى عندي سيمي تندينوزس، سيمي ممبرينوزس. يبقى above and medially
سيمي above and lateral biceps femoris. below وده artificially يعني induced يعني مش حقيقية. عندي هنا العضلة دي اسمها الجاستروكنيميوس. ادي التو هيدز بتوعها. والعضلة اسمها الجاستروكنيميوس. ادي التو هيدز بتوع الجاستروكنيميوس. ميجر هيد ولاترال هيد اوف جاستروكنيميوس. يبقى دي الباوندريز بتاعتي. below التو هيدز اوف جاستروكنيميوس. above and medially semitendinosus semimembranous. above and laterally biceps femoris. دي جاستروكنيميوس. بقت دي اسمها البوبليتيال فوسا. البوبليتيال فوسا دي تلاقي ليها روف وفلور وكونتنت. الفلور بتاعها معمول بعظمة مفصل عضلة. عظمة الفيمور. دي عظمة الفيمور. مفصل يعني الكبسول بتاعت الني جوينت. عضلة تبقى البوبليتياس. يبقى عظمة مفصل عضلة. عظمة فيمور. كبسول بتاعت الني جوينت. عضلة تبقى البوبليتياس. دي الفلور بتاع الفص. عظمة فيمور بوبليتياس فيزوزا فيمور. كبسول اوف ني جوينت. عضلة تبقى بوبليتياس. يبقى ده الفلور بتاع الفص. الكونتنت بتاعت الفصة بتاعتي الاقي عندنا هنا الرسمة دي. ده السكيل بارت بتاع الادكتور ماجنس اهي اللي كانت نازلة دي. دي بقيت العضلة بتاعت اللي اسمها الادكتور ماجنس. وتلاقي في عندنا الاوبننج بتاعت الادكتور ماجنس مع الادكتور هيتس. وتلاقي بقى الكونتنتس الموجودة. الديب ستراكشر اللي بيظهر عندي في الفصة الارتري اسمه بوبليتيال ارتري. يبقى الديب ستراكشر اللي موجود عندي في الفصة ارتري اسمه ايه؟ بوبليتيال ارتري. ولا ده الديب ستراكشر اللي موجود عندي في الفصة. سوبرفيشال دي شوية تلاقي في عندي فين اسمه بوبليتيال فين. يبقى عندي هنا تلاقي في فين موجود عندها. في عندي فين اسمه بوبليتيال فين. السوبرفيشال دي شوية تلاقي في عندي نيرف اسمه تيبيال نيرف بوبليتيال فوس. النيرف اللي نازل من فوق ده اسمه سciatic نيرف اهو. يروح مقسوم into two nerves. ده اسمه تيبيال نيرف بوبليتيال فوسا. والنيرف ده اسمه common peroneal nerve. ده كان اسمه sciatic نيرف. يبقى الكونتنتس اللي موجودة عندي popliteal vessels. الديب ستراكشر كان الارت. وفي شوية الفين. نص سوبرفيشال النيرف. ده كان اسمه تيبيال نيرف بوبليتيال فوسا. وده اسمه تيبيال نيرف اندك. ودي opening of adductor magnus. اللي كان اسمها adductor hiatus. طبعا عندنا الحاجات دي اهي ممكن نحطها هنا. هتلاقي عندي الديبس ستراكشر ادي الارتري. دي الارتري اهو. ده الديبس ستراكشر موجود عندنا في الفص. سوبرفيشال شوية هلاقي في عندي الفينا اسمه بوبليتيال فين. سوبرفيشال دي شويتين هلاقي فيه نيرف اهو اللي جاي من تحت البايريفورمس. البايريفورمس اللي هي العضلة دي اهي. دي اسمها البايريفورمس. اللي نيرف جاي من تحتيها اهو.
اسمه سciatic، ده مقسوم لجزئين، جزء اسمه tibial nerve in popliteal fossa هو ده، النيرف التاني ده بطلق عليه كلمة common peroneal nerve. يبقى دي الكوانتنس اللي موجودة عندنا هنا في المنطقة دي، يبقى اسمه sciatic nerve. تعالوا نشوف بسرعة كده الفيمورال تراينجل على البلاستينيتد بادي. دي بلاستينيتد سبيسمن اهو، تعالوا نبص كده. ادي الفيمورال تراينجل شايفينه؟ ادي العضلة اسمها السارتوريوس، وادي العضلة اسمها الدكتور لونجس. ادي سارتوريوس، الدكتور لونجس، انجوينال ليجامنت، ادي الايبكس. يبقى ده اسمه الفيمورال تراينجل، ده الباوندريز بتاعت الفيمورال تراينجل. الفلور 3 عضلات، ادي اسمها الدكتور لونجس، ودي اسمها بكتينياس، ودي اسمها اديوسوس. يبقى الدكتور لونجس وبكتينياس والدكتور لونجس واديوسوس. والكونتنت اللي موجود عندي ادي الارتري، شايفين ده الارتري اسمه فيمورال ارتري، ده ارتري بطلق عليه كلمة الفيمورال ارتري. هم انا شايلين هنا من العينة الفين علشان تبقى اسهل بالنسبة لنا. وادي الفتل اللي نازلة ده اسمها فيمورال نيرف. لو احنا نزلنا شوية تحت هنا في الحتة اللي موجودة تحت ده، يبقى دي الكانال الموجودة اسمها الدكتور كانال. تحت اللي هو ايه العضلة اللي اسمها السارتوريوس، يبقى في عندي كانال اسمها الدكتور كانال. تلاقينا فيها الارتري برضه اسمه الفيمورال ارتري هو موجود، ولاقي في عندي في نيرفات موجودة اهو. في اللي رايح للفاسس ميدياليس، وفي نيرف واحد اسمه سافينس، بس سافينس ونيرف الفاسس ميدياليس. وده اسمه فيمورال تراينجل والادكتور كانال. يبقى إلى هنا انتهى لقائنا، وإن شاء الله نكمل المرة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.